يا سلام، صباح الخير، اصبحنا واصبح الملك لله. طبعا انا هو هالك البطل الصغير، وانا فرحان كتير كتير. اطلع علي، انا بصراحة Iron Golem، ولكن تحولت لهالك وصرت قوي جدا جدا، ولكن المشكلة انه انا حجم صغير. اطلع، يعني لازم انا اكون اكبر من هيك. شايفين الناس بتهبلوا علي وبضحكوا علي، يعني لانه انا هالك ولكن قصير كتير وحجم صغير. والله نفسي اصير كبير، بس يلا مو مشكلة. خلين انا هلا بدي اضلني نازل عند اعضاء الفريق والعائلة تبعتي، لانه احنا عائلة هالك بنعيش بهذا المكان. هي ماما وهي بابا وهي هذا هو عمو هالك الازرق. والله نفسي بصراحة اصير مثله. اطلع على جسمه، يعني كبير كتير كتير، وحجمه تقريبا قد حجم 10 مرات. ولما يشوفه حدا شرير راح يهرب منه، اما اللي بشوفني راح يضحك علي ويصير يحكي انه انا ضعيف كتير وما عندي اي قدرات. هي يا عمو، كيف بدي اصير انا كبير زيك؟ هي انت لازم تتدرب علشان تصير قوي كتير ويطلع عندك عضلات وجسمك يكبر، ولازم تاكل كل يوم تقريبا 50 بيضة، صح يا ولد؟ نعم، لازم كل يوم تاكل 50 بيضة. أنا كل يوم باكل 50 بيضة، وهيني أنا عمري السنة وراح أصير أكبر منك. ايه لا لا اكبر منك، خليني اوقف جنبك. ايه والله هذا صح، يعني اكبر مني. يا الله شو بدي اسوي انا؟ بصراحة انا بدي اشرب الكولا. هي يا مجنون، هاي الكولا بتخليك صغير، علشان هيك انت حجمك صغير. لازم انت تاكل البيض وتاكل الجبنة وتصير قوي كتير كتير، وتاكل كل يوم لحمة، اما هيك بتضلك انت ضعيف كتير كتير. ايه انا راح اضلني ضعيف؟ اوف خلص، ما بدي اكل لا كولا ولا بدي اشرب كولا، انا بصراحة بدي اكل فقط البيض. هي يا ماما كيف بدي اصير كبير؟ هي يا غبي، ولك انت لازم تصبح ذكي بالاول، لازم انت تصير قوي كتير عن طريق الهجوم على الاشرار، تضلك تتدرب وتتدرب حتى تصير مثل عمك الازرق هذا، طلع ما اكبر عملاق ومثل ابوك تماما. اول مهمة بتعطيك اياها لليوم هي تروح انت وتشوف مين الكواكب الموجودة بالاعلى ومين الكواكب اللي بتعيش هناك، لانه ممكن يكون في شرير ممكن طيب. روح اتكلم معهم وشوف مين هدول البشر. اوف طيب ماشي، والله كلامك صحيح. خلين انا ايش بدي اسوي؟ بدي اخذ جناح الطيران من هوني وبدي اضلني طاير. وي طلع على شكلي كيف بطير، والله حلو كتير كتير. يا سلام والله هون في مجموعة كواكب، يعني في كوكب هون وهون وهون. طب وين بدي اروح انا؟ كيف بدي اعرف يعني مين الطيب من الشرير؟ يا ترى هذا الاصفر لمين؟ ما بعرف. طيب هذا الاحمر يا ترى؟ خلص بدي اروح على الاحمر هذا لانه شكله رائع كتير كتير. يلا وي يا سلام. هي هي استنوا شوية، ايش هذا اللي انا بشوفه؟ والله اشي غريب كتير، شايف يعني اشي غريب جدا مثل الفضائي. اطلع كيف شكله، مين هدول؟ انا اول مرة بحياتي بشوفهم. خلص مو مشكلة، خليني انا بدي انزل لعندهم وبدي اشوف، يمكن يكونوا طيبين هدول الناس يعني. هي مرحبا، السلام عليكم يا جماعة، انا هو هالك ال Iron Golem. هو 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 هاي، شو هذا؟ Iron Golem هالك؟ طلع ال Iron Golem الحقيقي. انا Iron Golem وانا Iron Golem بوكس بوه. اطلع على حجمي واطلع على حجمك، انت فار مش Iron Golem. ايه يا حبيبي اطلعوا الحجم تبعه، الله هو اكبر مني بكتير. انا يعني Iron Golem ولكن صغير، اما هو Iron Golem بوكسي كبير. نعم انا Iron Golem بوكسي كبير، اما انت صغير ومقرف كتير. هي طلع على شكلك قديش صغير، انت مش Iron Golem هالك، انت الارنب الصغير هالك. هي عيب عليك تحكي هذا الكلام، انا بضلني بطل خارق، انا اصلا اكبر منك. شو؟ انت حجمك اصغر مني، شوف وقارن. والله طلع على حجمي، يعني صغير كتير بالنسبة لهذا. اوف اغضبتني كتير، خلاص انا راح اقضي عليكم كلياتكم. هي يا مجنون، انت بدك تقضي علينا، ولك انت حجمك صغير، اطلع على حجمك، يعني ما بتسوي حتى ايدي الصغيرة. انا بنصحك انه انت تطلع من هذا المكان، لانه اللي بيجي لعنا مستحيل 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 يطلع ويفوز، وراح يضله دايما هو الخسران. ايه شو هو الخسران؟ خليني انزل زي هيك واشوف. ايه شو هاي السمكة؟ تعالي لهون ناس. اي والله لعسعتني هاي السمكة، سمكة شريرة. تعالي لهون، وينها وينها وينها؟ اختفت والله، هي ماتت بالاسفل. بس طلع شو سوت فيني، سممت لي جسمي. استنوا شو هذا السلاح؟ انا خليني احاول اوصل له. هين وصلت له زي هيك بسرعة قبل لا اموت. بدي اروح بدي اطخهم كلياتهم، وهيك راح انتقم منهم وارجيهم انه انا مش ضعيف ومش غبي. هو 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 هاي، طلع على حالك يا غبي، اتحداك تقتلني. طيب ماشي، بيو خدوا هاي. اي اخ ايه، لا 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 اتركني، انا ما سويت لك اي شيء، بترجاك بترجاك. اتركك؟ اوه طلع علي، يعني انا الان المسيطر هوني. ضليتوا تضحكوا علي، تحكوا انه انا ضعيف، اما الان فرجيتكم مين بكون بكسبوه ومين بكون هالك الحقيقي. بوم خدوا هادي، يلا اغبياء مجانين. وي يا سلام، والله سويت مهمة حلوة كتير، واخدت من ال Iron Golem بوكسي بو جهاز جديد. خلين انا بدي اجرب ايش بسوي. يلا 1 2 3. هي شو هذا؟ wow يا سلام، هي يا عائلتي شوفوا. ايه كيف هيك؟ والله انتصرت بحجم اكبر كمان. كيف هيك انتصرت قوي؟ لانه انا اصبحت يعني محارب قوي كتير، ودمرت عائلة البوكسي بو وهم اعطونا القوة هذه. ايه كيف هيك؟ ايه يا حبيبي، والله لو كل يوم اكل 100 بيضة ما بصير بحجمك. هي هي كنت تتبل علي انت بالاول، اما الان هيني ورجيتك مين اللي بتبل عليك، لانه انا صرت قوي وكبير كتير كتير. هي تعال لهون، لسه يمكن هذا المنظر يعني فقط شكل. شوف في الاسفل في مية وضعت انا، لانه انا هو هاك الازرق، وبدي اتحداك انك انت تشيل كل هاي المية. طيب سهل كتير، يلا زي هيك، بسم الله يا رب انا يعني ما اسقط بهذه الشغلة وما اموت، واسوي هاي المهمة وارجي الكل انه انا قوي كتير. بوم يلا تا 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 تا. والله عن جد هذا اصبح قوي كتير. ايه لا بدي اصير زيك. 1 1 5 7 2 2 2 7 1 9 9. ايوه تم التهكير، اصبح الان لدي 1,000,000 دولار. نعم هذا الاشي اللي بدي اياه. يلا W A A A 1 2 3 4 5 7. يا سلام، ايوه زي هيك. طبعا انا هو الهاكر الشرير، واليوم انا موجود داخل كوكب الرائع والاسطوري كوكب الهكرات. احنا عندنا كوكب وعالم مليء بالناس الشريرة والناس المرعبة كتير، وهم عالم الهكر. احنا بنضع الاقنعة المرعبة هذه حتى كل الناس ما يعرفوا اشكالنا الحقيقية، ونكون احنا مجهولين، ما حدا بيعرفنا وما حدا بيعرف الحقيقة تبعتنا. بنتخبى ورا القناع وبنفتح هذا الحاسوب وبنضلنا نهكر حسابات الفيسبوك واليوتيوب والبنوك والدول والشركات. وانا اليوم بصراحة هكرت اقوى بنك بالعالم، واصبح لدي ملايين الدولارات والمليارات، وبصراحة حابب اني انا اجيب المزيد والمزيد. بس الاشي الغريب اللي بيحكي لي اياه هذا الجهاز الحاسوب انه بالاعلى في مجموعة كواكب عددهم 1 2 3، 3 كواكب، ومكتوب انه فيهم اموال ومصاري كتير. بس يا ترى هل هذا الاشي حقيقي ولا لا؟ ما راح يبين الا اذا انا رحت عليهم واكتشفت مين هدول الاشخاص. هاي يا صديقي، بصراحة أنا نفسي يعني إن نداهم ونهجم على كوكب، بس لازم حدا فينا بالأول يروح يكتشف مين هدول اللي موجودين هناك. ممكن يكونوا عشان عصابة قوية كتير، علشان نجهز جيش الهكرات حتى نهجم عليهم وناخد كل أموالهم ومصاريهم ونسرق أجهزة الهواتف والكمبيوترات تبعونهم والبلاي ستيشن وكل شيء. نعم كلامك صحيح يا صديقي، لازم احنا نسوي هذا الاشي. هاي الهكر الصغير بهاي بهكر فقط المدارس سادة، وبهكر الاطفال الصغار، وكل واحد ما بحط لا like ولا اشتراك ولا فعل جرس تنبيهات ممكن اهكر له تلفونه. اما انا الان بصراحة ايش بدي اعمل؟ لازم اكون انا يعني خفي كتير كتير واسوي المهمة بكل سهولة. يلا اعطيني هادي. هي شو هذا؟ وصلني هوني انه صار في عملية شريرة كتير. خليني اكبس زي هيك، بوم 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 بوم. ايوه لازم انا هكر مركز الشرطة الان. بوم، تمت العملية. هي خد، انا بدي اعطيك سلاح فقط لإلك. شايف هذا السلاح اللي بجانبي؟ هذا بيحفر الكواكب حفر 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 قوي قوي كتير كتير. بدي اياك تاخده وتسوي فيه العملية هذه. اذا احتجت انك تستعمله استعمله وشوف شو راح يسوي. اوه والله رائع كتير بصراحة، شكرا لك يا صديقي. يلا خلينا افتح البوابة الان. والله هذا السلاح شكله قوي كتير. طبعا احنا بنعيش بهذا المكان، مكان كلياته كلياته كواكب، كلياته كمان حرس وسجن. هذا السجن طبعا احنا بنحط فيه الناس اللي بيحاولوا يهكرونا. هاي ستيف الهكر حاول انه هكر حسابي على الفيسبوك بس هو فشل، وجدت موقعه واين حبسته هوني. يلا خليك تعذب بهذا السجن. اما الان انا عند الجيش الكبير هذا حتى يحموني، لانه دائما في ناس بتحاول تسرق الصاروخ، السيارة والدبابة تبعتي. خلاص خليني انا هلا بدي اضل نازل زي هيك. بدي اجرب بصراحة هذا السلاح اللي اعطاني يا صديقي. خليني احاول فيه على هذا المنزل. هيه طلع القوة، والله اشي ما هو بطبيعي ابدا ابدا. شوفوا كم بلوكة بكسر، بلوكات كتير يعني بكسرها بلحظة واحدة. بوم، يا سلام عن جد والله اشي رائع كتير كتير. القوة هاي تبعته ما هي بطبيعية بالمرة. يلا خلص خليني انا يا بدي اضلني طالع من هذا المكان. بدي اشوف الكوكب اللي عين لي عليه الحاسوب تبعي، بحكي له انه هو كوكب لونه اخضر. هاي هذا الكوكب لونه اخضر، خليني اضلني رايح عليه زي هيك. يا ترى مين بده يكون عايش فيه؟ غريب كتير، اخضر. لا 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 لا، خليني انا بدي اشيل هذا الاشي، افتح الهاتف تبعي اتاكد وين في كوكب اخر غير الاخضر. ايه كوكب باللون البنفسجي، هذا هو قدامي. خلينا اقرا مواصفاته. موجود فيه فقط اطفال، لا يحتاج جيش الهكر، ومليء بالاموال. يا سلام، اذا هاي المهمة راح تكون سهلة كتير. ايه لحظة، ايش هذا اللي انا بشوفه؟ حراس كتير والله. اذا انا مش لازم اورجيهم حالي، لازم ادخل زي هيك، بلاش يشوفون هدول الحراس ويهجموا علي. يلا خلينا نضل ننزل. اوه يلا وي. ايه يما، مين هذا المهرج؟ شو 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 هذا؟ مين انتو؟ اطفال صغار وكبار. هاي مين انت؟ شو بتعمل بهذا المكان؟ نعم انا وابو خلودة، وبصراحة ممنوع الدخول لهذا المكان، احنا لسه جالسين الان بنصور فيديو على اليوتيوب. ايش بتحكي؟ بتصور فيديو على اليوتيوب؟ خلين انا بدي اهكر هذا الميكروويف وبدي احوله الى شاشة كمبيوتر. خليني الان بدي اسرق قناة اليوتيوب تبعت خلودة. بوم بوم بوم، 1 5 7 7 2. ايه قناتي على اليوتيوب انسرقت، كيف هيك يا هكر؟ كيف هيك؟ هي اسكت ولا كلمة، انا الهكر بسوي اللي بدي اياه، بخترق كل القنوات وبهكرها. هي يا هكر يا شرير، رجع لي قناة خلودة، والله بزعل منك كتير. اوف، طب اسمع علي، انا راح ارجع هاي القناة بس بشرط اطلعوا كيف خلودة صار يبكي يعني، وابوه انصدم من هذا الاشي اللي صار، وامه رانو صارت تبكي كمان لانه انسرقت قناتهم. اي رجع القناة بترجاك. نعم رجع لي القناة. هي بترجاك لا تسرقها لا تسرقها. طيب ماشي، انا حكيت لكم راح اسوي شغلة وانا بدي ارجع لكم اياها، بس بالاول بدي كل الاموال اللي معاكم بهذا المكان. ايه احنا فقراء ما معنا مصاري. يا كذاب، بتصور على اليوتيوب من الاف السنوات، دايما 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 بشوفك وبتحكي لي ما معك مصاري. هي بدك ترجع لنا القناة؟ نعم برجعها، بس اول شي اعطونا المصاري. طيب هيهم محطوطين جوا هادي خزانة الكنادر. ايه مخبيين المصاري هون، اشوف. والله ايوه، هاي اخذتهم. لا كنت بدي اشتري فيهم سيارة. خلص لما تكبر بتصور كمان فيديوهات وبتشتري فيهم سيارة. خلص روح من هون يا شرير، سرقت لنا الاغراض تبعتنا يعني. نعم سرقتها، وهين انا الان اصبحت غني كتير، شكرا لإلكو. ويا سلام. ايه شو هذا؟ تعال لهون، رحت على الكوكب وليش ما رجعت وحكيت يعني مين هدلاك مين بيعملوا حتى نهجم عليهم؟ خلاص يا شباب انا هجمت عليهم بنفسي، هدول طلعوا عائلة خلودة ضعاف كتير يعني، سكرت لهم انا القناة تبعتهم وهكرتها، واخذت مقابل اني ارجعها اموال كتير، وين الان غنية ومعاي مصاري كتير كتير. اوه والله انك انت عن جد ذكي كتير كتير، يا سلام هكرت القناة وين احنا يعني اصبحنا اغنياء مرة اخرى، شكرا لك كتير كتير.